السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من قناة السلسلة من الدروس الجامعية. هذا الفيديو داخل من بين السلسلة ديال الفيديوهات اللي دايرين على حساب لو موديول ديال البي اف او، كيفاش نديرو باش نخدمو البي اف او ديالنا ويكون عندنا واحد اون بون طرافاي، نديرو واحد اون بون ميموار فان. دونك هذا الفيديو هو داخل من بين الفيديوهات، وكتعتبر هو الفيديو الثالث في السلسلة ديال الفيديوهات من بعد ما هضرنا في الفيديو السابق على لي سورس دانفورماسيون، لي ديفيرون سورس اللي نقدروا نستعملوهم باش نلقاو لانفورماسيون انسيسينا سورتو على لي زوفراج، les thèses, les articles périodiques ou l'internet, mais l'internet avec utilisation avec prudence. وهضرنا على كيفاش نديرو هاد الدوكيومونطاسيون، كيفاش نجمع هاد لي زانفورماسيون. دابا ملي نكونو جمعنا لانفورماسيون ديالنا وجمعنا لي ديفيرونت على حساب، ولكن قبل هادشي كامل نكونو من بعد ما تنكونو اختارينا يعني لو تيتر ديال لو سوجي ديالنا علاش غادي نخدمو، تندوزو المرحله ديال الدوكيومونطاسيون اون utilisant les différentes sources d'informations qu'on a déjà citées. Maintenant, après avoir collecté toutes les informations, il faut établir un plan sur lequel on va travailler par la suite. Donc من بعد ما جمعنا l'information خصنا نديرو واحد لو بلان دو ترافاي ديالنا. هاد البلان هو علاش غادي نمشيو durant toute la réalisation ديال الميموار ديالنا. دونك هاد البلان ديالنا تيتكون من مجموعه ديال المحاور اللي خصنا نحترموهم ويكونوا حاضرين في الميموار ديالنا. دونك على بركة الله غادي نبداو في هذا الفيديو ان شاء الله. غنهضروا على لي ديفيرونت بارتي اللي كيشكلوا لنا البلان، كيفاش غنديروا لي بلان ديالنا ولي ديفيرونت بارتي اللي كيشكلوا لو بلان. دونك الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو معنا وتخليو لينا لي كومونتير باش الا عندكم شي اقتراحات ولا شي تساؤلات خليوهم في لي كومونتير. دونك على بركة الله غادي نبداو الفيديو ديالنا. دونك البلان ديال الميموار ديالنا، اول بارتي اول باج في الميموار ديالنا، اول باج الميموار ديالنا تتكون هي لو تيتر. بيان سور هاد لو تيتر انا كنفضل انه هاد لو تيتر هذا كنفضل انكم تخليوه حتى ديروا الميموار ديالكم، حتى ديروا الريزومي، حتى تساليو كامل، حتى تساليو كامل الميموار ديالكم دو ا زيرو. عاد هاد لو تيتر ديالهم باش حيت في الاخر عاد تتولي تتكون عندكم واحد ليدي جينيرال على الميموار ديالكم كاملين. ديك الساعه تقدروا تكونوا تعطيو واحد لو تيتر اللي يكون كيعطي المعنى لداكشي اللي كاين في الميموار ديالكم. دونك هاد لو تيتر هذا انا كنفضل انكم تخليوه حتى الاخر. دونك كيف قلنا البلان كيتشكل لينا من واحد لو تيتر يعني العنوان، كيتشكل لينا من لو سومير. لو سومير يعني المفتاح، المفتاح ديال الميموار. كيف كنقولوا الكتاب مثلا ملي تنبغيو نمشيو لشي مثلا تنقول لك مثلا سير للصفحه الفلانيه تيكون فيه لو سومير هو البلاصه فين تلقاو كل بلاصه مثلا شابيتر واحد شحال الرقم فين كاينه، شابيتر جوج شحال الرقم فين كاينه، شابيتر ثلاثة شحال الرقم فين كاينه. هذا هو لو سومير. لو ريزومي تنديرو الريزومي ديال لو طرافاي ديالنا كامل، تنديرو واحد الريزومي. من بعد غادي نهضروا على لي ديفيرون ديتاي اللي تيكونوا في الريزومي. تيكون عندنا لي روميرسيومون ديال كاع الناس اللي ساهموا في النجاح ديال داك البروجي ديالك، سوا لونكادرون ديالك، سوا فوز امي، سوا دير روميرسيومون لفوز بارون اكسيتيرا. من بعد ما تدير هاد لي ديفيرون ديتاب تبدا دابا تدخل في الخدمه ديال المعقول اللي هي لانتروداكسيون. تدير واحد لانتروداكسيون جينيرال على لو سوجي ديالك، تدوز الماتيريال الميثود على حساب الا كنتي درتي واحد السوجي كيف ما حيت كاين السوجي اللي هو كيكون غير بارتي تيكون بيبليوغرافيك، تتكون بارتي بيبليوغرافيك وتتكون بارتي براتيك، وكاين لي سوجي اللي تتكون فيهم غير يعني دي سوجي تيكونوا غير بيبليوغرافيك. دونك ملي كاين بارتي ديال ريزولطا ميثود، كاين ماتيريال ميثود دابور، كاين لي بارتي ديال الريزولطات، كاين بارتي ديال ديسكوسيون، كاين بارتي ديال كونكلوزيون، الريفيرونس بيبليوغرافيك. من بعد اخر حاجه كتكون اخر باج كيكون فيها لي زانكس.
دونك غادي نحاولوا نديطايو كل بارتي من هاد لي بارتي ديال لو بلان ديالنا، وغادي نحاولوا نشوفوا كيفاش غادي نديروا الرياليزاسيون ديال لي ديفيرونت بارتي. دونك ملي تبغيو تحطوا لو بلان ديالكم، الشيما جينيرال ديال البلان هي هادي. تكون عندكم واحد لو تيتر، يكون عندكم واحد لو سومير ديالكم، يكون عندكم الريزومي، الغوميرسيومون، لانتروداكسيون، الماتيريال، الميثود، الريزولتا، الديسكوزيون، الكونكلوزيون، الريفيرونس بيبليوغرافيك، لانكس. هذا هو البلان اللي غادي نيطابليو. دونك غادي نحاولوا نديطايو شاك بارتي في هذا البلان باش تكون عندنا بوكو بليس دانفورماسيون، باش نفهموا لو طرافاي ديالنا مزيان ونمشيو فيه مزيان. دونك بور سكي كونسيرن لو سومير ولا المفتاح ديال داك الميموار ديالنا، كيف كنقولوا كيف المفتاح ديال الكتاب ولا لو سومير ديال الكتاب، اللي تنعاود تنقولوا ليه لو طابل دو ماتيير، هو واحد الفيزيون سانتيتيك ديال البلان. تيعطيك واحد الفيزيون سانتيتيك ديال البلان ديالك. مثلا تدير شابيتر 1 تدير كاينه في لاباج فلانيه، مثلا كاينه في لاباج 20 لي ديفيرونت اكس اللي تيشكلوا لينا ديك لي شابيتر. كل اكس مثلا كيبدا في لاباج وكيسالى في لاباج اكسيتيرا اكسيتيرا. كيعطينا واحد هذا لو سومير اللي تري امبورطون، حيتاش كيعطينا واحد لوردر ديال لا ليست ديال لي روبريك ديال الكونتينيو ديالنا، يعني لي ديفيرونت اكس اللي كاينين في هذا الميموار ديالنا. كيبيرميتي مثلا هذاك اللي غادي يقرا، مثلا هذاك اللي غادي يقرا داك الميموار، كيعاونو انه يلقى ديك لانفورماسيون. مثلا الا بغى مثلا اون فوا يشوف لو بلان، الا بغى ديك لانفورماسيون مثلا تقول ليه مثلا يبغي مثلا يمشي للشابيتر 3، يمشي ديريكت للسومير، غادي يشوف ديريكتومون دوك الرقم ديال داك الشابيتر وغادي يمشي ليه ديريكت، وكتسهل عليه الخدمه ديالو، وكتسهل على مثلا هذاك اللي غيقرا داك الميموار ديالك انه يلقى ديك لانفورماسيون اللي هو باغي، وانه يمشي لديك البلاصه اللي هو باغي بالضبط. بور شاك بارتي، يعني بور شاك بارتي من داك الميموار ديالك، مثلا شابيتر 1 شابيتر 2 شابيتر 3 شابيتر 4، ولا مثلا درتي بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3، تيكون عندنا واحد لو نيميرو ديال لاباج فين كتبدا. مثلا تنديرو شابيتر 1 اكس غرونتان 1 مثلا ديفينيسيون، مثلا تنديرو ديفينيسيون، تنديرو لاباج فين بادي الرقم، تنديرو القدام ديالو، تنديرو دي بوين دي بوين دي بوين، تنديرو قدام ديالو، تنديرو الرقم ديال لاباج فين بادي. لي تيتر بيان سور لو تيتر ديال لاكس راه تيكون عندنا اغوش ديال لاباج، مثلا بحال لاباج عندنا هنايا، عندنا هنايا اغوش، عندنا هنايا ادغوا. دونك غادي نحطو لو تيتر ديالنا، غادي نحطوه مثلا هنايا، مثلا غنحطو لو تيتر ديال لاكس ديالنا هنايا، غندير حتى لو تيتر ونديرو دي بوين دي بوين دي بوين دي بوين. هنايا غادي نديرو لو نيميرو ديال لاباج ديالنا، تنديروه ادغوا، وتيكون عندنا واحد ليغارشي فيزيوال، وتنقدروا نجويو على حسب لا تاي ديال لي كاركتير ديال لي طابولاسيون لي كاركتير غرا ايفونتويلمون. الوغ اوسي لي كولور، ولكن ما كنصحكمش انكم تستعملوا لي كولور، حيت في الميموار بانتيتود سورتو استعملوا لا كولور نوار، باج بيضاء، تكون عندكم باج بيضاء كولور نوار. دونك غادي تحط لاكس ديالك هنايا، تقدر تجوي على لا تاي ديال لي كاركتير، لا تاي دي كاركتير مثلا دير غرا ولا دير سامبل اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا بور سكي كونسيرن لو سومير. دابا غادي نهضروا على سكي كونسيرن لانتروداكسيون. يعني لانتروداكسيون اش تنديرو واحد لانتروداكسيون جينيرال، كنمشيو من الجينيرال للبارتيكولير، يعني كنمشيو كنعطيو دي تيرم جينيرو، مثلا كنعطيو واحد لا ديفينيسيون جينيرال على داك لو سوجي ديالنا، على لي ديفيرون تيتود اللي دارو فيه، على المهم مختلف الحوايج اللي دارو فيه، سواء الا دارو فيه لي زيتود من طرف لي زيكريفان، من طرف دي زوتر شيرشور اكسيتيرا اكسيتيرا، وكنبقاو ننزلو عاود حتى الاخر تنمشيو من الجينيرال للبريسيز. يعني البريسيز كنمشيو حنايا لانتيغي ديالنا في داك البريسيز، في داك البارتي فاش تيكونوا بريسيز تنمشيو لداك البارتي اللي حنا بغينا نتريتيو، شنو اللي بغينا نتريتيو، تنمشيو للجينيرال للبارتيكولير. يعني كنبداو بدي تيرم اللي هما تيكونوا اسي جينيرو على داك السوجي ديالنا، من بعد بتيت كنسيرناو داك لو سوجي ديالنا، كنوليو نديطايو باش كنوليو البارتي اللي حنا كنوليو كنمشيو للبارتي حنا اللي باغيين اننا حنا نخدموا فيها. يعني تعطي واحد لاسبي جينيرال، من بعد تمشي نتايا كتهضر على شنو بغيتي تريتي بالضبط، شنو هما لي زوبجيكتيف ديالك، علاش بغيتي تريتي بالضبط ديك لا بارتي. كنكسبوزيو واحد لاسبي جينيرال ديال هذا السوجي ديالنا، وكنحطوه وكنسيتيوه في واحد الكونتكست. يعني باش نستيو باش نديرو هاد لانتروداكسيون هادي،
هاد لا لي دي جينيرال هادشي هاد لي جينيراليتي وهادشي كنستعملو لا دوكيومونطاسيون لي ديجا درنا انطلاقا من ديك لي زوفراج ولا لي زارتيكل سيونتيفيك ولا انترنيت ولا لي تيز كنستعملو لي زانفورماسيون باش تنقدروا نديرو نمشيو لو جينيرال. بالنسبه للبارتيكولير نقدروا نديروه حنايا حيتاش هذا الي بروبر لو سوجي لي بروبر انو دونك دوك لي زوبجيكتيف وهداك الشيء راه خصك انت اللي تلقى دوك لي زوبجيكتيف علاش بغيتي تخدم. كيف قلنا هنايا سيرفير د لا دوكيومونطاسيون ولا تقدر تستعمل لا ليتيراتور اكزيستونت سورتو كيف قلنا سورتو شي حاجه تكون ديجا ريسون يعني كتكون لا دات ديالها ريسون تقدر تكون لا دات ديالها تكون لو بليز امبورطون تكون جديده و تكون او ريلاسيون افيك لو سوجي ديالنا. من بعد تنمشيو تنبريسيزيو لاسبي بارتيكولير ديال البروبليم ديالنا كي ايتي ابوردي يعني شنو هما لي كيستيون اللي باغيين حنا نجاوبو عليهم بارابور ا دي زيتود كي لي زونتي ديجا في. يعني حنا عندنا هاد لو سوجي بطبيعه الحال راه غادي يكونوا بزاف ديال لي شيرشور راه خدموا على هذا ولكن حنايا انطلاقا من داكشي راه بغينا نخدموا مثلا حنايا على شي حاجه جديده. علاش بغينا نخدموا وشنو هما لي كيستيون اللي كنقلبوا اننا نحاولوا نلقاو ليهم الجواب انطلاقا من هاد ليتود اللي درنا. هادشي كامل باقيين في الانتروداكسيون. من بعد كنحاولوا نمونطريو لامبورطونس ديال هاد ليتود ديالنا علاش باغيين نديرو هاد ليتود. الا درنا هاد ليتود شنو تقدر تمونطري لينا اشنو اللي تقدر تعاوني لنا اشنو اللي تقدر دير لنا مستقبلا. من بعد كنديرو لوبجيكتيف ديالنا او لا ديمارش كو نو زافون شوازي بور فير سا. الوغ من بعد ما كنكونو تنديرو درنا السومير ديالنا درنا لانتروداكسيون ديالنا عرفنا كيفاش نديرو لانتروداكسيون ديالنا درنا لانتروداكسيون ديال جينيرال. الا كان لو سوجي ديالنا كان لو سوجي ديالنا فيه واحد البارتي براتيك خص تكون فيه واحد البارتي خاصه الماتيريال لي ميثود يعني دوك الوسائل اللي استعملناهم باش نديرو ديك ليتود ديالنا يعني داك الماتيريال لي ميثود اللي درتي في داك الميموار. يعني اي شخص اخر مثلا هز داك الميموار ديالك وهز داك الماتيريال الميثود ديالك c'est-à-dire toute personne utilisant les indications dans la section expérimentale devrait être en mesure de reproduire l'expérience. يعني مثلا ديك l'expérience اللي درتي انت انطلاقا واحد الماتيريال لي ميثود الا عاودت انا درت ديك l'expérience بنفس الماتيريال لي ميثود اللي درتي نتايا خصني نلقى لي ميم ريزولطا بحالك سينو راه يقدر يكون شي فوق. Donc le rédacteur doit fournir tous les détails qu'ont permis la recherche qu'ils ont permis la recherche. يعني انت خصك تعطي لي ديفيرونت انفورماسيون و ديتايي لي ديفيرونت انفورماسيون باش تعاون مثلا شي واحد اللي بغى مثلا يعاود يدير ديك ليكسبيريونس ديالك اسافوار مثلا تعطي في هاد الماتيريال لي ميثود ديالك تعطي السيت ديال ليتود يعني البلاصه اللي درتي فيها ليتود تبريسيزي لي سبيس علاش درتي ليتود واش خدمتي على دي سوغي واش الا كانوا دي سوغي واش خدمتي على دي سوغي مال ولا دي سوغي فيميل لاج ديال لي سوغي لا دوري ديال لي تريتمون اكسيتيرا ولا الا خدمتي على لي سبيس هيومان درتي مثلا ان كيستيونير اكسيتيرا. تهضر لينا على لا تكنيك دي شانتيوناج تهضر لينا على البروتوكول اكسبيريمونتال ديالك يعني راكم عارفين البروتوكول اكسبيريمونتال بلا ما نعاود نديطاي هنايا. تهضر على لي زاباغاي اللي استعملتي هنايا اكسيتيرا. بطبيعه الحال راه كاينين دي ميثود اللي هما تيكونوا يونيفرسالمون كوني يعني تيكونوا يونيفرسالمون كوني يعني اون فوا مثلا تبغي دير واحد ليكسبيريونس تدخل السيت انترنت تتلقى واحد الماتيريال لي ميثود تتلقى راه بريسيز هذيك يونيفرسالمون كوني يعني با دو ديسكريبسيون ديتاي ما تعطيش واحد تعطيش لي ديتاي لي بيتي ديتاي ما باقيش تعطيهم حيتاش داك الماتيريال راه يونيفرسال. Donc renvoie une référence bibliographique peut se faire. Donc il استعملتي مثلا نتايا استعملتي واحد الماتيريال لي ميثود ديال شي اكسبيريونس اللي هي يونيفرسالمون كوني سي با لا بين انك تعطي دوك لي ديتاي في الميموار ديالك. اون فوا تعطي الريفيرونس وتصيفطو هذاك اللي هو الانتريس لداك سميتو تصيفطو ديريكت تعطيه الريفيرونس يمشي هو الا باغي ديك لي ديتاي على داك سميتو غادي يمشي ديريكتومون لداك الريفيرونس وغادي يلقى لي زانفورماسيون اللي باغي. الوغ كو الا درتي انت البروتوكول ديالك يعني ماشي بروتوكول يونيفرسال
خصك تحط دي ديفيرونت ديال لي ديفيرونت لي بتيت ديتاي دو بتيت ديتاي باش تقدر تعاون هذاك اللي يقدر مثلا يبغي يعاود يدير ديك ليكسبيريونس. دونك نخليكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.